السلام عليكم الإخوان. نستهل عملية تحليل الأندكس دولار اللي إن شاء الله بإذن الله سيكون له موعد يوم الخميس على الساعة 6 مساء بتوقيت غرينتش، مع قرار الفائدة الأمريكي. كذلك قرار الفائدة الياباني ليلة الثلاثاء. أول شيء سأقوم به هو محو جميع الفيبوهات التي قمت بتحليلها الأسبوع السابق، لإعادة تحليل من جديد إخلاء الشرط بهذه الطريقة. أولا، اندكس دولار سيعرف بإذن الله استكمال لمداه الصعودي إلى هنا بإذن الله، ثم الهبوط إلى الأسفل. لذا سنبدأ بإذن الله. بسم الله. كما تلاحظون، بداية الموجة من هنا بالضبط. من هنا سيتم البدء في عملية التحليل. قلنا من بداية الموجة إلى أول تصحيح. أول تصحيح عندنا هنا هو الشمعة السوداء. أخذنا من بداية الموجة 1 2 3 4 5 شمعات 4 ساعات. كان أول تصحيح هو هذه الشمعة الواحدة. أما الرسم فقد قمت بالرسم من الديل إلى ديل آخر شمعة. بالنسبة لفيبو الثاني سيكون على طول كلاستر متوسط يمكن اختراقه أو الارتفاع.
هذا الكلاستر في السابق كان عبارة عن مقاومة، لذا سننتظر يوم الخميس لنعلم اتجاه الكامل للدولار اندكس، وبالتالي سيكون له تأثير كبير على باقي الأزواج. سنذهب مباشرة إلى الذهب. الذهب لدينا لتحديد الموجة كاملة، أولا على مستوى 4 ساعات. من هنا سنبدأ عملية التحليل. نأخذ المستوى بدقة، قلنا الشمعتين فهما فوق بالنسبة لل4 ساعات. بحكم أن عدم وضوح الموجة السابقة سنضطر إلى أخذ بعين الاعتبار فقط هذا المقطع، بالضبط من هنا إلى شمعة الإغلاق. وبالتالي سنستعمل الطريقة الأولى في عملية تحديد الكلاستر، وهي عبارة عن فيبو في اتجاه الموجة، موجة 4 ساعات، من بداية الموجة إلى أول تصحيح، والفيبو الثاني سيرسم في اتجاه الموجة في اتجاه الفيبو الأول، لكن على التصحيح الهابط بهذه الطريقة. وبالتالي نقوم بتكبير الشرط بهذه الطريقة، سنزيد الفريم حتى يظهر لنا أين يتواجد الفيبو. لدينا الفيبو القوي جدا، وهو المستوى 377 مع المستوى 423. سنرجع للفريم 4 ساعات ليظهر لنا. لدينا مستوى ثاني وهو عبارة عن 233 مع 261. لذا سأقول لكم كيفية التصرف في هذه الحالة. أولا انتظروا اختراق الفيبو للمستوى الأول، فالثاني، بعدها قوموا بوضع هذا الأمر سيل ستوب بالمستوى الأول
17 33 نقطة 96. سير ستوب. ستة وتسعون. ثلاثة وثلاثون. هنا ستوب لوز. ستوب لوز. أنتم من تحددون ستوب حسب اللوط المستخدم ورأس المال. بإمكانكم استعمال 100 نقطة، 200 نقطة كحد أقصى لستوب لوس. بالنسبة للهدف لا يوجد هدف، وإنما مطاردة السعر بستوب لوز. ننتظر هبوط السعر كمثال هنا، هبوط السعر ب 500 نقطة 50 نقطة كمثال، ثم نقدم ستوب إلى نقطة الدخول فتكون الخسارة صفر. بعدها كلما تقدم السعر نتقدم نحن بستوب إلى أن يرتد السعر ويقوم السعر بإغلاق الصفقة مباشرة على سواء الأرباح أو الخسارة السابقة أو صفر خسارة. لديكم 3 احتمالات، لكن الاحتمال الوارد هو الاحتمال الأخير، هو صفر خسارة، ويرجع ذلك إليكم أنتم. عندما يتحرك السعر مباشرة تقوم بتقديم ستوب وتأمين الحساب. إذا عاد السعر إلى الارتفاع مرة أخرى لاستهداف الكلاستر القوي جدا، يكون نسبة الخسارة 0%. لذا لدينا منطقتين. المنطقة الأولى 17 17 33 نقطة 76. الكلاستر القوي جدا 17 73. سنقوم بوضع الفريم الشهري. كما تلاحظون الكلاستر الثاني القوي عبارة عن مقاومة شهرية سابقة لشهر 11 إلى شهر نوفمبر 2012، كذلك شهر نوفمبر 2011. هذا هو الكلاستر الثاني. بالنسبة للكلاستر الشهري هو أقصى حد يمكن أن يصل إليه السعر، هو طريقة الرسم ستكون الطريقة التالية هكذا. أقصى سعر سيصل إليه الذهب هي منطقة 18 24. هذه هي المنطقة، أقصى منطقة قد يصل إليها سعر الذهب، ثم
نهاية الموجة الرئيسية وبداية الموجة الثانية وهي موجة الهبوط. سننتقل إلى الزوج الثاني وهو زوج الين الياباني دولار. كما نلاحظ هنا نهاية الموجة الرئيسية الأولى وبداية الموجة الثانية كانت هنا بالضبط. واحد، اثنان. إذا الموجة التالية هي موجة هبوطية إلى الأسفل، سيتخللها عملية تصحيحات صعودا ثم استكمال الهبوط إلى الأسفل. على المدى البعيد الشهري أبعد نقطة يمكن أن تصلها هذه الموجة هي على المدى البعيد جدا. أبعد نقطة يمكن أن يوصل إليها على المدى البعيد هي 86.677 603. لكن حاليا هذه السنة نستهدف الهدف 101 318 418. لهذا السبب الآن كل أسبوع سنعمل على التصحيحات واتجاه الموجة إلى أن تستكمل الموجة هبوطها النهائي ونهاية الموجة الهبوطية وبداية الموجة الجديدة الصعودية على المدى البعيد. حاليا سنستهدف خلال هذا الأسبوع أو الأسبوعين القادمين سنستهدف نقطتي كلاستر. الأولى هي وفي الغالب ستكون هذه النقطة هي نقطة ارتداد الأولى الكلاستر المتوسط، لدينا الكلاستر القوي جدا. هذا هو الكلاستر القوي جدا قد يصل إليه السعر. لدينا زوج الدولار الفرنك السويسري. إن شاء الله سنستهدف خلال الأسبوع المقبل أو الأسبوعين المقبلين وفي الغالب سيكون خلال الأسبوع المقبل. لم تظهر هنا الموجة كاملة،
لذا سنضطر إلى رفع التحدي، وهو عبارة عن زيادة الفريم. هنا نلاحظ أن السعر يتجه في اتجاه العرضي، كذلك الفريم الشهري، كذلك الفريم الشهري عبارة عن منطقة عرضية كما تلاحظون. لذا سنحاول قدر المستطاع القيام بتحليل الزوج عن طريق الوضعية الثانية، الطريقة الثانية، وهي عبارة عن فيبوهين. الأول أسبوعي، والثاني سيكون شهري بهذه الطريقة. سنقوم بتصغير الفريم. هنا بالضبط ستكون الارتداد إلى الأعلى. هنا بالضبط السعر سيصعد إلى الأعلى مباشرة. السعر سيقوم إلى الارتداد إلى الأعلى. كما لاحظتم استعملت الطريقة الأولى في تحليل اندكس دولار، الطريقة الثالثة في تحليل الذهب، الطريقة الثانية في تحليل زوج الدولار فرانك سويسري. قد نضطر في بعض الأحيان إلى استعمال الإيشيموكو على الفريم الساعة 4 ساعات. هنا عبر الإيشيموكو أتوقع خلال يوم الخميس بإذن الله أن يقوم السعر بهذه الحركة، والله أعلم. سيصعد السعر مباشرة إلى المنطقة الأولى، ثم يهبط إلى المنطقة الثانية. إما سيقوم بالارتداد مباشرة من المستوى الأول الذي حددناه سابقا، أو مباشرة من منطقة الكلاستر، والله أعلم. إن يوم الخميس ستكون حركة عنيفة جدا. سننتقل إلى زوج آخر، وهو الزوج اليورو دولار.
زوج اليورو دولار. وبالمناسبة زوج اليورو دولار هو من سيحدد لنا اتجاه أزواج الفرنك السويسري، بحكم أنهم لديهم اتجاه معاكس لبعضهما البعض. هنا سنحاول عبر الفريم 4 ساعات أو الفريم اليومي. سنتجه مباشرة إلى الفريم الشهري حتى نرى إن كانت الموجة الرئيسية قاربت على الانتهاء أم أنها مجرد تصحيح. للموفينغات التي ذكرت خمسة باللون الأخضر والأسود، أسفل موفينك 10 باللون الأحمر، وهو ما يعطي لنا استمرارية للهبوط. هناك استمرارية للهبوط ستكون نهاية الموجة إما عبر الكلاستر العادي أو الكلاستر القوي جدا هو أمامكم، ومن ثم ارتداد الموجة إلى الأعلى واستمرار الصعود بصفة نهائية. كما تلاحظون أن السير واجه دعما قويا خلال الكلاستر الأول، فيما الكلاستر الثاني يعد أقوى دعم يمكن أن يواجهه، ثم الارتداد مباشرة بإذن الله. حاليا سأضيف تحليل آخر ثم استكمال باقي التحليلات نظرا لطول الفيديو. سأحمل هذا الفيديو أولا، ثم سأقوم بتحليلات أخرى، ثم وضعها رهن إشارتكم مرة أخرى. بالنسبة للأورو الأسترالي، هنا